السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نجي محاضرتنا لهذا اليوم راح نتعرف على مرضين يصيبن الجهاز التنفسي، مرض الدفتيريا الخناق والوبين كوفي اللي هو السعال الديكي. بالبداية راح نتعرف على مرض الدفتيريا اللي هو الخناق. نعرف أول شيء شنو هو هذا المرض. هذا المرض يكون مرض معدي حاد، يصيب اللوزتين أو يصيب البلعوم أو يصيب الحنجرة أو الأنف، وأحيانا يصيب الأغشية المخاطية الأخرى أو الجلد. هذا المرض يتميز بميزة. شنو هي هاي الميزة اللي يتميز بيها؟ يتميز إنه من يصير هذا المرض من نسوي عليه فحص راح نلقي غشاء. هذا الغشاء لونه قاتم رمادي محاط بمنطقة حمراء. هاي المنطقة تكون ملتهبة بيها ألم، بمنطقة تسبب ألم بمنطقة الحلق. بالحالات الشديدة يعني إذا الحالات شديدة إيش راح تسبب؟ راح تسبب تضخم في العنق، يصير تضخم في العنق وتصير تضخم بالعنق. عندنا خناق البلعوم يكون أخطر عند الأطفال وبالأخص الرضع والأطفال الصغار. أما خناق الأنف عندنا نوعين، عندنا خناق الأنف، هذا الخناق الأنف يكون مرض خفيف أو مزمن. هسه هنا عرفنا شنو مرض الدفتيريا. نجي ناخذ من يحدث هذا المرض، مرض الخناق، شنو المضاعفات اللي يسببها هذا المرض. المضاعفات اللي يسببها هذا المرض يسبب شلل شلل في أعضاء الحركة والأعصاب الحسية، وأيضا يسبب التهاب بعضلة القلب. شو نتأكد من تشخيص؟ نتأكد إنه هذا المرض هو مرض الدفتيريا. نتأكد من خلال إجراء الفحوصات المختبرية، ومن نشك بالحالة يعني هذا الشخص نشك عنده مرض الدفتيريا، كيف يتم إنقاذه؟ ننطيه اللقاح اللي هو مصل، ننطيه سيرم ضد الخناق، ونعطيه المضادات الحياتية. المسبب المرضي لهاي المرض هي بكتيريا تسببه. شو اسمها هاي البكتيريا؟ اسمها كوراني بكتيريوم دفتيريا. هذا المرض فترة حضانته تكون من 2 إلى 5 أيام. يحدث هذا المرض بالأشهر الباردة من السنة. أيضا يحدث عند الأطفال اللي يكونون غير ملقحين، ما ماخذين لقاح الدفتيريا، اللي تكون أعمارهم دون سن 5 سنوات. كيفية انتقال هذا العدوى. الطرق اللي ينتقل بها هذا المرض هي من نصير على تلامس مباشر ويا الشخص المريض أو ويا الشخص الحامل للعدوى. أيضا من نصير نكون على تلامس ويا أدوات الشخص المريض. هذه الأدوات اللي تكون ملوثة بإفرازاته، وخاصة إفراز الأنف والبلعوم. وأيضا ممكن أن ينتقل هذا المرض عن طريق الحليب الملون. ما هي الإجراءات اللي ناخذها بحق الشخص المريض والشخص الملامس وبحق البيئة؟ الإجراءات هي: أولا الإبلاغ عن الإصابة، عزل المريض، ونبدأ بعلاجه عن طريق أنه ننطيه سيرم ومضادات حياتية، نطهر أدواته والمواد اللي متلوثة بإفرازاته، ناخذ مسحة من بلعوم هذا الشخص المصاب أو من أنفه أو من المنطقة المصابة. هاي المسحة ناخذها من الشخص المصاب، الأشخاص اللي لامسوه، سواء كان بالبيت يعني أهله، بالعمل مالته، بالمدرسة، وكل الأشخاص اللي لامسهم نخليهم تحت الرقابة الصحية لمدة أسبوع. أيضا الإجراءات اللي ناخذها الملامسين لهذا الشخص المصاب اللي يعملون بمجال الصناعات الغذائية، هذول شو نسوي؟
نمنعهم من مزاولة أعمالهم لحد ما تظهر نتيجة اختبارهم سلبية إنه ما عندهم مرض الدفتيريا. يلا ديك الحالة راح نسمح لهم يزاولون عملهم. أيضا من الأشخاص الملامسين حللنا لهم طلعت النتيجة مالتهم هي إيجابية. راح شو نسوي؟ نبدأ بعلاجهم، ننطيهم علاج. راح ننطيهم جرعة منشطة من اللقاح الثلاثي أو من اللقاح الثنائي حسب العمر. في حالة وجود الملامس كان ملقح سابقا وما عنده أعراض والنتائج المختبرية مالته انطت نتيجة سالبة، ننطيه مضادات حياتية اللي هي ننطيه بنسلين، ننطيه أريثرومايسين، وأيضا نفرض عليه رقابة صحية لمدة أسبوع. أيضا نعزل الشخص المريض أو الشخص الحامل العدوى لحد ما تظهر نتيجة المختبر من مسحات الأنف والبلعوم سالبة. لازم لكن لحد ما تظهر سالبة، يلا بذيك الحالة راح نخلي هذا الشخص بدون عزل. عند ظهور موجة وبائية، من تظهر موجة وباء يعني تكثر الحالات بإصابة بمرض الخناق، لازم نأكد على التلقيح بكافة الجرعات، ونأكد على التشخيص، ونأكد على متابعة الملامسين، ونأكد على معرفة مصدر العدوى، ونعين أو نحدد الفئات اللي تكون معرضة لخطورة هذه الإصابة. لهنا نكون خلصنا مرض الدفتيريا. نأتي الآن إلى المرض الثاني اللي قلنا عليه الوبين كوف أو البتراسيس اللي هو السعال الديكي. هذا المرض شنو هذا مرض خمجي ينتشر بشكل وبائي كل 2 إلى 4 سنوات. شو يصيب الصغار والكبار، لكن أكثر حدوثا بالأعمار اللي تكون من 1 إلى 5 سنوات. أيضا يصيب الأطفال الرضع، يصيب حديثي الولادة. ليش يصيبهم؟ لأن الطفل من يولد بدون مناعة ضد هذا المرض. المسبب المرضي له أيضا بكتيريا اسمها بروديتيلا بيرتاسيس. فترة الحضانة مالته تكون من 7 إلى 21 يوم. هذا المرض يحدث بكافة أنحاء العالم، وعادة وين يحدث بالمناطق اللي تكون مزدحمة بالسكان، يعني المناطق اللي تكون تحوي على كثافة عالية من السكان، عكس المناطق الريفية. عادة هذا المرض يحدث أو يبدأ نهاية موسم الشتاء وفي بداية الربيع. طرق انتقال هذا المرض: ينتقل عن طريق إفرازات الأنف والبلعوم، يعني من يصير على تلامس مباشر ويا إفرازات الأنف والبلعوم، ملامسة مباشرة ويا الشخص المريض. أيضا ينتقل عن طريق الرذاذ المتطاير من الشخص المريض أثناء الكلام، أثناء ما يسأل، أو طريقة غير مباشرة إنه راح نلمس الأدوات هذا الشخص المريض اللي تكون هاي أدواته ملوثة بإفرازاته. أعراض هذا المرض الأعراض مالته أول بالبداية من تيجي البكتيريا تدخل للجسم ويبدي يحدث المرض وتبدي تظهر الأعراض هذا المرض. أول عرض يظهر عليه إنه كأنما نزلة برد عند هذا الشخص مصاب بنزلة برد. هاي النزلة يصاحبها سعال، هذا السعال يكون جاف، وأيضا يصاحبها حمى خفيفة تستمر كم يوم. هاي تستمر من 7 إلى 10 أيام. بعدها حرارته تبدي بيها تهبط، تقل حرارته، ومن اللي يزداد السعال والصوت. يعني يصير عند الشخص شهيق، راح الصوت اللي يظهر هذا الصوت يشبه صياح الديك، ومنه اجت تسمية هذا المرض السعال الديكي، لأن عند السعال الصوت اللي يظهر هو يشبه صوت الديك. ينتهي هذا المرض بنوبة سعال. من يسعل الشخص راح تخرج مادة لزجة
أو يتقيأ هذا الشخص، وهاي النوبات عند الشخص تستمر حوالي شهر أو أكثر. مضاعفات هذا المرض، يعني المضاعفات اللي صاحب هذا المرض تصير عنده التهاب الأذن الوسطى، التهاب الرئة، التهاب الدماغ، نزف بالعين أو الجلد، التهاب الأمعاء، خروج المستقيم خارج الجسم نتيجة السعال، فتق خصوصا يكون في منطقة السرة نتيجة السعال، يكون السعال قوي. نأتي إلى فترة انتقال العدوى. شو كنت تبدي تنتقل العدوى؟ العدوى تنتقل من يكون المرض شديد العدوى، وبالأخص يا بالمرحلة الأولية، يعني بعد 7 أيام من يتعرض الشخص لهذه البكتيريا أو صار عنده مرض، وأيضا لمدة 3 أسابيع بعد ابتداء من تبدي النوبات من السعال. أيضا هنا هاي المرحلة راح ينتقل بها، يعني راح يصير الشخص إلى قابلية على أنه ينقل العدوى إلى أشخاص آخرين. نبدأ العلاج مالته، نعطيه أريثرومايسين أو نعطيه الميثربريم. فإن فترة العدوى تمتد بالعادة يعني من نعطي العلاج من 5 إلى 7 أيام. القابلية للعدوى، يعني من الأشخاص اللي يعني يستقبلون العدوى أكثر هم الأشخاص الأطفال دون سن 5 سنوات. شنو هي الإجراءات الوقائية نتبعها؟ الإجراءات الوقائية نعطي اللقاح الثلاثي DBT بجرعته المعروفة، وأيضا نسوي تثقيف صحي. الإجراءات اللي نتخذها بحق الشخص المريض والملامسين والبيئة إنه نبلغ من تصير إصابة، لازم نسوي تبليغ فوري. نعزل، يعني نبدأ هاي الحالات المشتبه بإصابتها نعزلها، ما نخليها تصير على تماس ويا الأشخاص الآخرين، وأيضا ما نخلي إذا كان هذا بالأخص إذا كان الطفل مصاب ما نخليه يعني على تماس ويا الأطفال الصغار، أو إذا كان شخص كبير بالعمر هم نخليه يتواجد ويا الأطفال الصغار. ليش؟ لأن الأطفال الصغار ما تكون عندهم مناعة، وهم يكونون غير ملقحين نظرا، يعني ما ملقحين بهذا يعني بلقاح ضد مرض السعال الديكي، والإصابة السعال الديكي تكون خطرة بالأخص على الأطفال الرضع. أيضا من الإجراءات اللي نتخذها إنه نطهر إفرازات الأنف والبلعوم، يعني إفرازات الشخص المصاب، وأيضا أدواته نطهر أدواته، لازم نسوي لها إجراء التطهير النهائي. أيضا من الإجراءات الأخرى نسوي حجر صحي، نبعد الأطفال اللي يكونون دون سن 7 والغير الملقحين ضد هذا المرض، نبعدهم عن المدارس، عن التجمعات، ونخلي الحضانة والأشخاص اللي تكون حضانتهم لمدة 2 أسبوع بعد تعرض إلى شخص مصاب أو بعد إعطاء العلاج لمدة 5 أيام الأولى. إعطاء جرعة، نعطي جرعة من اللقاح الثلاثي للملامسين المباشرين واللي يكون أقل من 7 سنوات، وغير ملقحين سابقا ب4 جرعات من اللقاح الثلاثي أو لم يسبق لهم أن لقحوا بجرعة اللقاح الثلاثي خلال السنوات ال3 الأخيرة. أيضا نعطيهم عقار الأريثرومايسين أو مادة الميثربريم لمدة 14 يوم بدون النظر لوضعهم التلقيحي للأطفال. أما الأطفال دون 7 الغير ملقحين نعطيهم أيضا علاج الأريثرومايسين أو الميثربريم. من تحدث موجة وبائية يجب أنه نتحرى عن الحالات الما مشخصة والحالات الغير مبلغ عنها، وأيضا نوفر حماية للأطفال الخدج والأطفال الرضع، كذلك الأطفال اللي يكون دون 7 من العمر. ونبدأ بحملة تلقيح عاجلة. هنا نكون خلصنا محاضرتنا.